والأزهار والازدهار والسيارات، صوت السيارات والبحر والأجواء الجميلة. شوفوا فقت اليوم ولقيت وصلني ورد، حسيت هي مكافأة لتعبي امبارح الصراحة. كيف بدي اقول لكم، يعني انتوا عدوا معي من الساعة 7 الصبح للساعة 12 بالليل. 12 بالليل، مش 12 الظهر لا 12 بالليل. okay so انتوا عدوا كم ساعة تصوير. امبارح قضيت يوم كامل تصوير، حسيت هدول الورد هيك مكافأة، ما بعرف. فقت لقيتهم واصليني بس ما بعرف من مين. خلينا نشوف انا وياكم، عن جد صدقا ما بعرف من مين. وين بدي ثبت التليفون يا الله؟ ما بعرف وين بدي ثبت التليفون، خايفة يوقع. استنى استنى هلا بدبر الامور وبجيكم. okay guys ثبتت التليفون وهلا هي ليكو الطيارة مبينة على الازاز وراي، هي قدامي. okay هدول الوردات هي خليها تروح. bye bye طيارة. okay هدول الوردات اللي وصلوني وفيهم رسالة، بدي اوريكم هي الرسالة موجودة فيهم بس ما فتحتها، بدي اعرف بس من مين. okay مكتوب منورة ام جبل محور الكون. محور الكون، انا محور الكون يا بس من مين؟ ما عليها، ما عليها اسم. محور الكون كان لازم تكون اغنيتي انا محور الكون. لا كان لازم تكون اغنيتي بدال انت مش محور الكون انت، لا لازم تكون انت مش محور هالكون انا الكون بذاته. او لازم تكون انت مش انت، لا اذا انت محور الكون انا الكون بذاته. قوية بس خلص نزلت الاغنية، عارفين نعدل عليها. انتوا هيك بعدلوها بمخكم. okay thank you كثير على الوردات، والله حسيتهم هيك مثل كانه مكافأة الي والله. thank you so much، بس ما بعرف من مين، كان لازم اشكر بالاسم بس عن جد ما بعرف من مين. وريحتهم كثير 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 طيبة. okay انا امبارح من التصوير، يعني تصويري كان طول اليوم. okay فتوقعت انه اليوم اقوم الفرشة اصلا ضل هيك طول النهار، بس الحمد لله عندي هيك شوية نشاط. بس اليوم للاسف شوي برد، يعني مش برد كتير بس هيك في نسمة برودة. وايه والله وهيك ماما امبارح اليوم عم تقلي ما شاء الله عشان في حدا منزل لك فيديو عم بديتي لعنده مزينين الشارع. يعني معقول نعرف انه بيسان صارت ببيروت وما نستضيفها على طريقتنا الخاصة. اطلب من كل حدا عايش هيك اسم بحب كل الشارع. بيسان بس يعمل لها mention على هيدا الفيديو علينا، لانه اول نعزمكم نهار السبت لنقضي احلى الوقت معه. ما تنسوا السيف بدي نهار السبت حكفي اسمع اغانيها بتضل معلقه براسي. يا ليكو المحل هذا مو محلي. يا عمري اهل بيروت. شوفوا ليكو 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 يا يا عيني يا لازم تروحي بيسو، لازم روح. انا هلا يا جماعة امبارح كمان شفت فيديو، تتذكروا وقت عملت لكم ال story تبع عم بيشغلوا اغنيتي وهيك بالشارع؟ فهن ما كانوا بيعرفوا اني انا هون بهذا الاوتيل اصلا، ما حدا بيعرف. ف وهن شغلوا اغنيتي، لما صورت ال story عرفوا اني انا هون، فصوروا لي امبارح فيديو تيك توك هون، ما بعرف وين بالضبط هون. فصوروا لي امبارح فيديو تيك توك وانه بيسان وتنورينا وهيك. اهل لبنان يا عمري انتو، thank you so much يا والله بتفرحوني كثير كثير. خلص رح اجي لعندكم، انا بقبل الدعوات، يعني رح اجي لعندكم اكيد وازوركم ونشوف بعض. Thank you so much.